السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله تكون دائما الاحوال طيبه، خصوصا في هذا البرد هذا. وتماشيا مع هاد الوقيته هذه البارده قلت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي صراحه فعاله في هذا البرد هذا. ومن الاحسن دائما ملي يدخل فصل الشتاء نصوبوها ونقادوها ونحطوها جانبا. بالنسبه لهاد الوصفه هذه صالحه الناس اللي عندهم لا طونسيون طالعه، الناس اللي عندهم لا طونسيون هابطه، لا، لانها هي كتهبط من لا طونسيون، كتساهم فانها كتهبط من لا طونسيون. آه، وكتعالج لنا الكحبة بطريقة فعالة جدا، وكتقوي جهاز المناعة ديالنا، يعني كتقوي المناعة ديالنا. ونبداو على بركة الله. حنا كيف ما موضح في الفيديو كنحتاجو شريحة كنمسحوها مزيان، نحيدو لها داك الرويس وكنفتحوها هكايا بحال اللي بغا نديرو شي جويب، ونقيو الا كانت شي حاجة هكايا شي شريحة مسخة ولا دا كنحيدوها وكنعمروها بالثومه اللي هي الحمراء. الا كان هكا الفص كبير كتقسموه على جوج وكتعمروا غير بنص فص هكا في كل شريحه. كانت صغيره راه كتعمروا بها، كديروا وحيده في كل شريحه، وكتستفوها هكايا في الكسكاس ديالكم، وكتغطيو عليها اما بورق الزبده واما تغطيو هكايا بشي ثوب اللي يكون ديال المطبخ، وكتسدو عليها وكتخليوها حتى كتفور مزيان. ملي كدوز تقريبا نصف ساعه كتقلبوها، لقيتوها يعني طابت ودارت ولات هاريه، يعني ما بقاتش قاصحه، صافي كتحيدوها. المهم انا حيت عندي هنايا شريحه بلديه فهي طولت معايا، انا اخترت انني نخدم بالشريحه البلديه. ممكن تخدموا بالروميه، ولكن الثوم من الافضل انكم تخدموا بالاحمر. بالنسبه لهاد الوصفه هذه كاين اللي كيطحنها وكاين اللي كيخليها هكذا صاينه. انايا كنفضل انني نخليها هكا صاينه. شوفوا معايا هنا راه الشريحه ديالي راها طابت. كناخذ واحد القرعه ديال الزاج، ما تخدموش بقرعه ديال البلاستيك خدموا بقرعه ديال الزاج، وكتستفوا فيها هذيك الشريحه ديالكم وكتصبوا عليها زيت الزيتون بحيث ان ديك الشريحه ما كتبقاش كتبان، يعني كتغطيو عليها بزيت الزيتون. بالنسبه لهاد الوصفه هذه الطريقه ديال الاستعمال ديالها كتاكلوا هكايا، كتجبدوا وحيده هكا في الليل قبل ما تنعسوا وكتاكلوها. الا كانت الكحه هكذا مجهده ولا ممكن تاكلوا حتى وحده في الصباح، ولكن بشرط انكم ما تكونوش يعني خارجين، ولا يعني تكونوا غير في البيت باش هكا تبقاو دافيين. بالنسبه لهاد الوصفه هذه ممكن نعطيو حتى للرضع منها. انا عندي ولدي رضيع، ولكن ما غاديش نهز من الشريحه، وانما نهز من داك زيت الزيتون، وهو اللي كنسم ليه كنسم به الاكل ديالو. راه زيت الزيتون كيكون طالق فيه ديك الشريحه، وكتكون طالقه فيه هذيك الثومه. ونتمنى ان شاء الله يكون الاقتراح ديال اليوم راق لكم، خصوصا في هذا الوقيته ديال البرد كنحتاجوا هكا شي حاجه اللي يعني تعالجنا وتحمينا من هذا البرد هذا. ونتمنى دائما منكم تشجيع بابوني ولايك. نسيت ما قلت لكم بان هاد القرعه هذه احتفظوا بها في شي بلاكار، في شي بلاصه تكون مظلمه، لان زيت الزيتون ما كيبغيش